مشروع 2023 في الماطلة. خلاص خوتنا، اللي يحب يبيع الماطلة بمليون كيما الثقة باتنا في أي ولاية كان وفي أي مكان كان يتصل بالرقم 07 97 97 07 07 01. كمل لي 07 81 01. دوك تلقاو ال numéro، يديروا لكم الاخ فؤاد في الفيديو. خوتي، الماطله اللي تشوفوها عندنا بمليون تطلع 16 سنتيمتر، وال 90 اللي نبيعوها ب 600، واللي نبيعوا وال 65، هذو كامل في ال dix 30 يطلعوا 16. اللي تطلع 19 ثاني عندنا prix تاعها، تقدروا تبيعوها بمليون و400. كيفاش تبيعوها مليون و400؟ حنايا انت زعما انت تسكن في بشار ولا تسكن في مستغانم ولا تسكن في اي ولاية كانت، حنا نسحقوا من كل ولاية واحد. la commande كاينه بزاف، وباش نليفريو للناس هذو الكل خممنا في خاوتنا، قلنا خاوتنا يسترزقوا كيما احنا. الماطله تاع مليون نبيعوا لك فيها سومه اللي انت تقدر تبيعها بمليون، وحنا نبعثوا لك الشاري، كل يوم نبعثوا لك la liste وين تروح تليفريها. المشروع واش يسحق؟ maximum 20 مليون، يعني انت 20 مليون تقدر تخلط شوية 65، شوية 90، شوية متر و60، تحطهم عندك. شفتوا كيما تبعتكمش، عيطوا نرجع لكم صورتكم، والثقة باينة معروفة. خوتي، الاخ عبد اللطيف هو اللي راح يكون مشرف على هذا الشيء ويرد على مكالماتكم خوتي، خاصة بالتجار والناس اللي حبت تخدم، من الشباب اللي عنده 20 مليون وعنده راس مال وحب يدير projet يدخل به بقشيش، ولا les étudiants هذوك اللي يقراو وحب حاجة في الدار، هكا عنده كراج وقسم يحط شوية ماطله ب 20 مليون. واش راك تستنى اخويا؟ هاي الثقة باتنا فتحت المجال. ان شاء الله برك نتمناو من كل اي واحد صاحب مشروع صغير ولا كبير يخمم يكبروا، ماشي وحده، فكرة تكون جماعيه، خاطر الانسان المؤمن من يحب لاخيه ما يحب لنفسه.